المسرحية مدتها قصيرة فعلا. هادشي اللي كيطرى معاك امرت الرئيس، ديما كتفرشي، يلاه كتبداي شي مسرحية وكينقلب السحر على الساحر. فكرك اخر مرة هذاك الزوج اللي تا هو رديتيه زوج مثالي وشريتي الدار ورديتيه هو اللي شرا لك الدار، شي كتضخمي فيه وفي خواتاتو ودرتي ليهم العماريه وبديتي تغوتي موتوا بالفقصه موتوا بالسم. في الاخر شنو طرا؟ في الاخر شنو طرا؟ انت طلقتي. قالت لك الصفحات كيستفزوها باش تقول خارجه عندهم ولا هذاك في ستوريات ديالك على اساس اصلا باش انه يتبارطاجا، وكتقول لهم ما تستفزونيش. كل مرة كتشوهي راسك او الناس اللي معاك وتلصقيها في الصفحات، انتي كتبارطاجي داكشي اصلا غير باش الصفحات يلوحوه صافي، باش يحطوه عندهم وتباني وقت ما طاح لك التفاعل. هادشي كديريه باش وسط دوك ستوريات الخامجين ديالك ديال القويلبات، تكبير الارداف، تكبير الهردوسيه، باش كدوزي هادشي في ستوريات ديالك صافي باينة، حيت انتي اصلا دايرة حوار غير مع راسك. بغيتي هادشي يزيد يكبر باش يهضروا عليك الناس. ضحكتيني، ما بغيتهمش يمشيو غالطين فيا على اساس انتي دابا انسانه اللي مثاليه، انسانه اللي زعما كتعطي مثال على ما فهمتش، على النساء ولا على البنات ولا على شنو. نسيت افكارك، نتي داك اللبس باش كنتي كتخرجي وتدردحي نسيتيه. صاحبتك على الاقل ما عمرها لبست داكشي، ياك هذا هو اللباس باش كنتي كدوري في دبي. دبي لينا فريد صاحبتك غلطات ودارت اشهار ديال ملهى ليلي، يا صاحبتك يا اللفعه كان عليك غير تدوري فيها بينك وبينها يا اختي، وما شافكم حد، وطلع كاع هي تعتذر في ستوريات في سالينا، حيت هي normalement راه صاحبتك غتحلوه بوحدكم. لاش السوشيال ميديا؟ لاش؟ هي اللي قالت لك عائلة راجلي، علاش في نظرك راجلك وعائلته شنو كنتي كديري اولا شنو كنتي كتلبسي؟ هو ما شافوكش نهار لصقتي في السريري وضرب لك الطر، هادشي ما شافوش، ما شافوش ديك le terme كيفاش كنتي دايعه بها، ومنتي العلاقة ديالك انتي وناديه سالات. OK دورتو في هادشي وساليتوه، ولكن علاش خارجه كتهضري عليها على عينك يا تاجر وضربه ليها الطر في ستوريات وكطاقيها؟ مالكي على حالتك؟ ضربوا لي على انت عارفه وانا عارفه والغمزه كتهدديها. شوفوا الصحابات عاودوا لصاحبتك باش نهار دابزو تضرب لك احسن طر وتقول لك انت عارفه وانا عارفه. هي دابا اي وحده عندها صاحبتها ومن بعد وحده فيهم تشهرات ودابزو خاصها تفضح صاحبتها الا غلطات وتضرب ليها الطر بحجة ان الناس كيشوفوك معايا ما نعقلش عليك. اي والله يرحم من ربك اختي صوفيا. وهادشي كله قالت ليها ما غنحقدش عليك، ودابا غتعطيها واحد الضربة قاضيه. كنت مصفراك ومعيشاك تحت جناح انتي وعائلتك وكلشي شاهد. ركزوا مزيان اشنو دخل العائلة في هادشي، راه حشومه هادشي. هي الجيعانه، هي حديثه النعمة، هي كنتي هادشي كديريه وعاقله عليه باش غدا ولا بعد تقياي عليها. هادي نصيحة لاي واحد داز من هنا، ما عمركم تخليو شي حد فين يمن عليكم في هذا الوقت. عندك خرج، ما عندكش ما تخرج فين. شتي ما تخرج فين حسن ليك واشرف ليك واكرم ليك، حيت ما بقاوش الصحاب قلال. الا خارجه يكون عندي فلوسي في جيبي على قد جيبي. ما عمركم تحشيو على الناس، ما عمركم تعاودوا اسراركم للناس او لا اسرار داركم او لا غدا ولا بدو داكشي كيولي معيور. ها هي خير مثال، وصرفت فيكم الخير وصفرتك ودرت لكم وفعلت لكم، غترضاوها على عائلتكم. القلب كحل وخايب، خايب بزاف، نمن عليك قدام الناس. خلاصه عمركم تخليو شي شياطه بحال هاد النوع يمن عليكم. واخا نموت بالجوع ما نعاودش ما نشكيش، ثقوا في الله، راه الوحيد اللي ما غيضرناش. شكيو على الله، ما تشكيش على صاحبتك ولا على صاحبك، شكي على الله فقط، كون تيق فيه. شتي نهار تدعي الله اولا تستغفر ديما كون نيتك وثقتك كلها فيه، وشوف واش الله غيخيبك. واخر حاجة خليت لكم الراحة الفيديو الجاي ان شاء الله.